عليكم الدراري، كي دايرين؟ كلشي بخير؟ مرحبا بكم في فيديو جديد عاوتاني. Alors اليوم غادي نحاولوا نخدموا live. ما غاديش نخدم زعما الخدمة ديالي انايا في ال compte ديالي، حيت اليوم قضية قاصحه، donc فرصة نيت انا جالس باش ما نضيعش الوقت، غادي نحاول نديروا واحد الفيديو هكذا live. نحاولوا نخدموا حتى بال PNL اليوم باش يبان. هادو كادو كنت كنتيستيهم قبيلة، حيت ترادوفيت كان يعني اللي déjà كياخذ ال compte ديال ترادوفيت غادي يعرف باللي في ال inside print راه ما كيطلعش لك ولا ما كيطلعش، كيبقى خاوي وتيتحرك ال marché. و parfois مثلا تقدر تكون كتاخذ ال démo ديالك وكيخدم لك هذا، ولكن مثلا كتبغي تلوح مثلا شي buy ولا sell ما كيدخلش لك. donc الناس اللي déjà كيخدموا بترادوفيت يكونوا عارفين، حيت كاينين، المهم كاينين الناس اللي النية ديالهم شوية عيانه، كان هما اللي كنحاول نشرح لهم باللي راه هادو راه test باش نعرف واش هادشي خدام ولا ما خدامش. C'est bon، donc عندك ناقص 75 باش نحاولوا نخدموا PNL. غادي نحاولوا نخدموا داكشي اللي انا كنديرو وغادي نعطيه. donc اول حاجة غادي نحاولوا نخدموا بال key level، يعني غادي نحاولوا نخدموا شوية بحال كنتريدي انا بصح، ومن غادي نحاولوا نشرحوا شي بلانات ويا غادا. key level دابا راه تلقاوهم في تيليجرام، bien sûr راه كاينين. ثاني حاجة عندي ثلاثة ديال les trades، soit positif او لا négatif، غادي نحاول صافي نحبس. mais الا عندي trade فيه plus 1 ما غاديش نحسبو. الا مثلا دخلت وسيكوريزيت على 12 chance ورجع عليا وخرجني plus 1، ما غاديش نحسب داك ال trade، ما غاديش نحسبو. في ال daily loss غادي نحاول ندير 200، يعني بال commission ديالو 200 دولار. الا دخلت trade الاول وعطى ليا 250 هكذاك ولا 300 في trade واحد، صافي ما غاديش نعاود، ما غاديش نكمل ثلاثه، صافي الله يجعل البركه. بالنسبة لي انا راه هو هذاك. يقدر الا عطى اكثر هذاك اللي بغينا، mais كنقول لك غنخدم، يعني عندي واحد ال plan ديالي غادي نخدم عليه باش ما نبقاش غير كنكليكي وكندخل وكنخرج ومخربق. donc كنعطي شوية الراحة لراسي باش نعرف شنو انا باغي ندير، باش ما نبقاش غير كندربس. donc هادشي اللي كاين. شنو اخر؟ صافي انا كنخدم بال key level مزيان، 3 trades OK، daily loss حطيناه، target الا درتها في one shot، يعني ال trade الاول عطى لي غادي نحبس، ما غاديش نحاول نزيد. الا كانت مقسمة مثلا 100، 150 هكذاك، 200، bien sûr ما غاديش نحبس، واخا تعطي 300 مثلا غادي نحاول نزيد ال trade تاعي. غير ال trade الاول انا كيعجبني نخدم عليه يكون one shot. donc صافي هادشي اللي كاين مزيان. بالنسبة les key level عندك 45، عندك 145، وعندك 5045 ولا 46 je pense. المهم تنقربوا لحيت ما هادشي يخليني نبقى ديما كيتسع. نص ساعة دابا باش كانت ال open، donc انا خليته شوية يعمر ليا المسائل ديالي بما نيت نتغداو وداكشي، وحنا دابا جينا نشوفوا شنو عندنا كيفاش. Alors اول ملاحظة اللي شفتها هو عندنا ال limite شوية ناقص، donc ال volatilité غادي تكون موجوده. ثاني حاجة اللي كنشوفها دابا انا غير كنلاحظ ونقدروا نخرجوا des key level من هنايا، من هادشي اللي كنشوفو، mais على حسب. Alors كنشوفو اول ملاحظة قلت لكم ال volume profile، يعني في نص ساعة الاولانية كاين واحد، عندنا واحد، اش كيقول لي، عندنا واحد، نقول واحد l'espace كبير فين غادي تقصر، زائد عندنا limite. سمحوا لي الاخوان واحد الدقيقه، سمحوا لي، سمحوا لي. عدنا وعود احمد. كما قلت لك اول حاجة غادي نحاول نشوفو عندنا limite صغير بزاف، ولكن parfois راه كيخرجوا des numbers اللي كبار، هادو خص ترد معاهم موت البال، كتكون قضية قاصحة شويه، فهمتيني؟ رد البال معاهم. شوف معنا دابا هاد بالنسبة لل big order راه 245 راه big order. Par contre هادشي اللي عندنا هنايا، شوف واحد نعطيك واحد التويشيه. تسنى. كان عندنا داك ال partage؟ كان عندنا في واحد. تسنى تشوف واحد التوشيه، خاصو يعاود يخرج لي واحد ال big order. الا خرج لي big order هنايا، خرج لي big order في limite bien sûr ديال ال sell، غادي نعرف خونا راه كيطريتي، كيخرج les contrats ديالو مقسمين، ما تيخرجهمش بدقة واحدة ولا كي iceberg، لا، تيخرجهم في limite. كيخرج مثلا واحد 200 ويمشي ينعس، يخرج ثاني واحد 200 وتيطلق ثاني ال marché. Une fois غادي نشوفو خرج، غادي نتسنى ال fake، غادي ندخل معاه sell وغادي نوض مقعد. Donc setup بعض المرات راه كتخرجها على حسب داكشي اللي كتشوف، mais ما عرفتش، يقدر غادي يكون سلام وانا كنتخيلها، تقدر تكون عندنا حتى في ال buy. Non، 45 ما عندك والو، 40 في 68. Okay، شتيها، ها هي خرج. شتي كيخرج كيتبع، تسنى يضرب واحد ال fake شوية الفوق. سير اخويا سير، سير اخويا سير، زيد اخويا. What، ما عرفتش، المهم شدات شي 230 يمكن، ما نعرف ولا سليبيت. لا لاباس، بان ليا ساليت النهار ديالي. كي قلت لكم في ال daily loss تحطات ليا 200 والصرف، donc 6 bien sûr حتى كبرت ليه stop loss حيت كان شوية راه volatile. مع خرجت مع بنفن. بالنسبة لي انا النهار ديالي سالا هكذا، انا كنخدم وغادي نحط الصراحة الفيديو هكذا كيف ما جا، زعما ما نكذبش، ما غاديش نحطو ولا نبقى نزوق عليه. بحال قلت غادي نحترم، كنديرها هكا باش كيبان، مثلا نديرو 262، donc ناقص 4 غادي تشات لك واحد 258. انا بالنسبة لي انا هكا one shot النهار ديالي انا سهله.